مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي باحسن حال. اليوم جبت لكم حقيبة الولادة، على بالي بلي بزاف اللي شافوها في قناتي الاولى. برك حبيت برك حاجة، قناتي الاولى راني ما بعتهاش، سوبريميتها برك، سوبريمات لي يعني هاد اليومين راح نرجعها باذن الله الا كتب ربي. المهم حبيباتي الغاليات، قلت لكم نصائح، اللي شفت الفيديو راح يفيدوك النصائح، واللي ما شفتش الفيديو نقول لك حبيبتي كملي تدي الافكار وتشوفي حقيبة الولادة تاعي هكا باش تدي افكار واش تشري واش ما تشريش، واش تدي معاك واش ما تديش معاك. المهم حبيباتي الغاليات، اول حاجة لازم تعرفوها، لازم تدو كواغطكم معاكم، عندكم livret، الكارطه، ال groupage و les analyses تاع الشهر التاسع، وعندك تاني l'échographie تاعك. هادو لازم تديهم، surtout livret ما يدخلوكش بلا به. المهم حبيباتي الغاليات، كيما راكم تشوفوا، اول حاجة واول بدله اللي راح نخرجها بها خيرت لها هاد البدلة. ما حبيتش ال rose، نشري غير في ال rose. عمال نقول لكم ماشي بما انت كي طفله تواسو تكثروا ال rose. شوفوا في هاد الفيديو راح نوري لكم كامل الطريقة كيفاش حنسقمهم. شوفوا كيفاش سقمتهم، ديروا اللبسه هذيك، زيدوا ال tricot de peau، زيدوا تريكو مغلق من التحت، وزيدوا السروال و tricot parce que الشتا والبرد، وزيدوا la grenouillère تاعكم ولا اللبسه اللي تخرجوها بها. حتى اللبسه اللي تلبسها كيف كيف. انا خيرت لها هذه تاع les cœurs، بزاف شابه، راهم tendance déjà كيما راكم تشوفوا. درت لها كيف كيف، وزيدوا ال couche تاني هكا باش la sage-femme كي تروح تحوس واش تلبس لها تلقى كل شيء وازن، ما تقعدش تخرب لك في الكعبة تاعك. وتاني الوقت عليك تاني حبيبتي، تكمل تلبسوا لها يدوك la salle وتتهناي، ما تقعدش تحوس وناي هادي تجي تسقسيك وكامل. لازم كامل تكونوا موجدين حوايجكم بهذه الطريقة اللي وجدتها. هذه بالنسبة للبسه الثالثة، يعني ديت لها ثلاثة، راني ما صورتهاش معاكم ولا غير جبتها للدار مازال ما صورتها معاكم. ان شاء الله خصوني بعض المشتريات برك نشريهم وراح نصورها معاكم. هنايا قلت لكم شريت لها السربيته، ما حاش نديها معايا bien sûr، و bien sûr هكا سبيبطات ماشي صباط يعني برك تاع سخانه، هادوك تاع البرد، ولا نقول هادو اللي خفاف شغل جايين كي تقاشير هما احسن. يعني مازال باش تلبسوا الصباط ما ننصحكمش بهم، كاين اللي صغار ويشولهم هادوك شوية يابسين من التحت، لا لا هادو جايين شغل بانتوفات. هنا شريت زوج سرابت هادو الصغار، ديوهم معاكم راح تلقاوهم حجه وفرجه تستحقوهم. وتاني الكوفرطه اللي تخرجيها بها، انا ما ننصحش باش تشري ال landau، parce que ال landau اسوأ حاجة ولا قرار تشريه هو ال landau، ما راحش تلقايه، ما راحش تسحقيه، ما عنده حتى معنى. انا عندي صراحة عندي تاع ولادي الاولين ديتو في الاول، ثانية ما ديتوش parce que عرفتو بلي ما عنده حتى معنى وما حاش تسحقيه من بعد، وراهو محطوط ما حاش نديه معايا. هنايا كيما راكم تشوفوا هذيك تاع التبديله شريتهم، هادو شريتهم منها، كنت ما نديهمش معانا، اللي تبدل تحت هذيك تاع la couche مليحة. عندك ندير لها bonnet، on sait jamais الا كانت البرد والشتا ندير لها bonnet هكا تاع الصيف. وهاد les cosmétiques، biberon صغير، ça dépend بالك ما تحبش تصدرك، بالك ما تعرفيش، surtout لي الاولين لازم تدير معاك ال biberon، on sait jamais. او هنا كيما راكم تشوفوا صابونه، هادو بما يخص ال bébé. دوك نوريكم كيفاش حنرتبهم في حقيبة الولادة. هنا كيما راكم تشوفوا شريت هاد البيجاما ليا، شريتها هذه 160، عبالي بزاف اللي يسقسونا عليها، جاية شابه بزاف وخشينه. وعلاش شريتها انا خشينه؟ parce que مور الولادة، parce que السبيطار généralement راح تلقاي فيه ولا la clinique سخونة، موراها كي تروحي لدارك على بالنا بلي ديورنا كامل البرد، تشعلي الفرن ولا ما تشعليش راح يكون البرد. شريت هذا ال bonnet راسي، راح شعري هكا راسي باش نغطيه، مليح بزاف تاع الصوف، تلقايه في السبيطار حاجة وفرجه. هنا ثاني حبيباتي مازال زيدو تشوفوا ال partie الثانية، زدت لصقتها لكم البيجاما تاعي، les couches كامل اللي تديهم معاك. كملوا la vidéo، على بالي اللي كي يلحقوا لهنا يقول لك بلي خلاص la vidéo، لا لا حبيباتي مازال، parce que deux parties لصقتهم لكم مع بعضاهم. قلت لكم ثاني ساشيات اللي تدو فيهم، من الاحسن تروحي تشري هاد الساشيات باش تدي روحك منظمة، ما تخلطلكش، كي تحوس لك la sage-femme ما راحش يكون عندها مشكل. هاد الساشيات ديري فيهم باش تنظمي روحك bien. حتى الورق تاعك وريت لكم الحافظ اللي تدي فيها، دي في الحافظ تاع الورق هذوك les papiers تاعك، باش كي تجيب يقولوا لك عطينا تجبدي direct هذاك الحافظ تاع الورق، ما يكونش عندك مشكل. فهمتيني حبيبتي؟ دوكا انا les cosmétiques، حاجة تاع الاخرى ما تديهاش كاع معاك، دي برك ليك نتيا dentifrice، دي صابون والاخر سربيته. انا صراحة ما ندي سربيته كبيره، نمسح بهذوك الصغار parce que ديت معايا 6، نمسح بهذوك الصغار. صراحة ما ندي سربيته كبيره، ماشي مالفا كامل ندي سربيته كبيره. نزيد عليا la charge، ومن بعد نولي تسمى ندي 3 كابات ولا فاليزا، ولا اللي تحب تدي معاها drap تدي معاها drap، اللي ما تحبش ما تديش. صراحة انا لزيت في la clinique ما حاش ندي معايا les draps. هنا دوك نوري لكم كيفاش ستفتهم. هنا شوفوا كيما قلت لكم ديرهم هكا، دخلوهم لداخل ال sachet هكا باش تكوني منظمة تاع الصح، تفهمنا. هنا راني وريت لكم كيفاش نديرهم انايا. يعني من بعد هذه نزيد برك هذيك، زدت غير هذيك اللي زدت شريتها، هذا ما كان درتهم في زوج، مازال لي الثالثة ان شاء الله الا كتب ربي نزيد نديرها، ولا كانت طبيعية ما كان لي كامل بالثالثه، ما نكذبش عليكم. هذه هي، يعني انا كي نجي نشارككم حاجة نشارككم على الطبيعة بدون مبالغه، ما تزيدي عليك، ما تفورسي على راجلك، ما تخزي فلانه شرات فلتانه شرات. انا كيما راكم تشوفوا هذا هو اللي غسلت به كامل الحوايج قبل ما نديهم معايا، قبل ما نديهم في الكعبة لازم تغسليهم بهذاك، فهمتيني حبيبتي؟ parce que la peau تاع ال bébé حساسه، لازم تدفى ولازم ما لازملهاش البكتيريا، parce que les ateliers كي يكونوا يخدموا راهم يطيشوا برك. هنايا جيت نوري لكم البيجامات اللي شريتهم نديهم معايا، شوفوا وباش نخرج. المهم لازم تعرفي حاجة حبيبتي، البيجاما انا وحده راح نخليهم يجيبوها لي. قبل البيجامات نوري لكم les couches. هذا هو les couches اللي تدوه معاكم، يعني les serviettes اللي تديها معاك. هذه ال spéciale لازم تديها، هذه لازم تديها، تدي معاك ال paquet complètement تديه، لازم تدي ال paquet complet. وتدي تقدري تاني تسقمي كيما سقمتي ال bébé تاعك، تسقمي داخل بيجاماتك تطبقيهم. وعندك les couches culottes تاني لازم تدي، هذاك تشري paquet، هذه دير 18,000 هذيك طويله، و les couches هذاك يدير 65 85,000. لازم حبيبتي تدي. وديما ننصحك تاني تدي معاك les serviettes الطبيعيين يعني العاديين. هنا كيما راكم تشوفوا شريت هاد البانتوفه، سامحوني على صوتي بكم مانيش مليحة كي سوبريميت القناه، والله ما راني مليحة يا حبيباتي الغاليات. ان شاء الله راح تولي وراح نعاودوا اخر live درتو فيها المرة البارح. المهم هنا كيما راكم تشوفوا شريت تاني الحوايج تاع الداخل، لازم تشري هنا تدي معاك، وتدي معاك يعني اللبس الداخلية العاديه، يعني ما تديش، تدي les simples باينة تاع الولادة عاديه. هنا كيما راكم تشوفوا شريت الاول بيجاما، هي هذه، هاد البيجاما شريتها بال peignoir تاعها 380 وقيله ولا 400 نسيت صراحه. وسقمت كيف كيف هكاك زوج تاع هادوك الطوال les serviettes ووحده تاع couche culotte، ودرت السروال، درت ال body تاعي، درت الملابس الداخلية تاعي. كاين حاجة ما ننصحكمش بال شي يسموه بالسوتيان هذاك تاع يعني تاع الرضاعة، يعني فرشة ما راحش تلقايه، ما راحش تستعمليه، صراحة ما ننصحكمش به. وكل وحده واش تحب حبيباتي، انا عن تجربه ما استعملتهم، شريتهم هكاك خسارة برك. هنا كيما راكم تشوفوا تاني هاد ال peignoir تاعها جاية بزاف شابه في اللبسه، صدقيني حبيبتي. يعني لا لقيتوها شروها، تجي بزاف شابه في اللبسه، تاني دافيه وال peignoir تاعها دافي وما تخيقش. بالنسبة للاولى كيما هذه اللي وريتها لكم déjà، هذه جاية خشينه بزاف. وزدت شريت هذه مع البنتوفه، بنتوفه شريت وحده mais بصح روماركيت باللي حاشاكم وحاشا قدركم رجليا تنفخوا. سيو كي تروحي تشرو البنتوفه ولا تشرو البليغة تاعكم شروها عريضة، تسمى البنتوفه راح نبدلها، تنفخوا لي بزاف، ما جاتنيش 38، ما جاتنيش كامل. ال bonnet تاني ننصحكم الا لقيتو كش bonnet كيما هذا راح يفيدكم بزاف بزاف. تلبسيه راح يشمل على البرد وكامل، ما راحش تمرضي. هنا كيما راكم تشوفوا دي تاني هاد العباية نخرج بيها. شوفوا انا من صراحة نزيد العباية فوق البيجاما ونخرج، ما نكذبش عليكم. انا حبيباتي الغاليات لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم وقد استحسانكم. ماذا بيا تشتركوا معايا في القناة، ما لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.